السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هنعمل البراونيز بطريقة حلوة جدا وبسيطة وبمكونات تقريبا كلها موجودة عندنا في اي بيت. وهنعمل الكمية دي هتدينا كمية كبيرة، يعني المقادير اللي احنا هنستخدمها النهاردة هتدينا كمية كبيرة. فلو انت هتعملي في صينية صغيرة اقسمي الكمية اللي انا هعملها النهاردة. ديت عندي 200 جرام زبدة، لو ما عندكيش زبدة تنفع بسمنة. يا دوبك سيحتهم على النار وبعد كده حطيتهم في بوله وحطيت عليهم كوبايتين سكر. وحدي الكوبايه اللي انت هتستخدميها. البراونيز بتتعمل بسكر بني، فانا ما عنديش سكر بني فهستبدل السكر البني ب3 معالق عسل اسود، هيديني نفس النتيجه بتاعه السكر البني. هقلب المكونات دي في بعضها لحد ما تندمج مع بعض. قلبي فيها شويه لحد ما كل المكونات تندمج كلها تبقى لون واحد. الطريقه بتاعتها دي سهله جدا، والكميه دي يا جماعه بتعمل صينيه كبيره هتشوفوها في الاخر. فلو انت هتعملي صينيه عاديه او لسه هتجربيها اقسمي الكميه، يعني حطي معلقه عسل اسود واحده، حطي 100 جرام زبده، حطي كوبايه سكر واحده، وهكذا. تمام. المفروض بحط لها بيضتين كبار، فانا البيضه عندي وسط فهحط 3 بيضات. البيض برضه يبقى بدرجة حرارة الغرفة عادي، ما بتبقيش مطلعاه من التلاجة. لو من التلاجة سيبيه يهدى شوية اهو كده. زي ما قلت لكم هي بتعمليها ببيضتين بس بيكونوا كبار. فلو البيض عندك صغير او وسط كده زي عندي حطي 3. وهحط على البيض مباشرة كده قبل ما اقلب ظرف فانيليا، وبعد كده هقلب برضو لحد ما كل المكونات تندمج ببعضها. الطريقه بتاعتها سهله جدا، ولا هتحتاجي عجان ولا هتحتاجي مضرب ولا هتحتاجي اي حاجه. باي معلقه كده وهتقلبي والدنيا هتبقى زي الفل. خلاص كده كان تقريبا كل المكونات دخلت في بعضها. خلاص بعد كده بنفس الكوبايه اللي انا حطيت بيها السكر هحط بيها باقي المقادير بتاعتنا. فعندي كوبايه كاكاو خام، الكاكاو دوت مش محلى، الكاكاو دوت خام، هو اسباني. النوع ده حلو، لما تكون تشتري من عند اي حد قول له عايزه كاكاو اسباني. ده كاكاو خام مر، مش ما فيهوش سكر، نتيجته بتبقى حلوه قوي معاكي، بيديكي طعم الشوكولاته قوي. برضه هتقلبي الدنيا دي كلها ببعضها كده كويس لحد ما يندمجوا مع بعض. البراونيز من الحاجات السهله جدا اللي اي حد يعرف يعملها. هنا كنت دمجت كل الدنيا ببعضها، وفي هنا هو ربع كوبايه ميه صغيره، المج بتاع الشاي بتاعنا ربع كوبايه ميه حطيتها فوق الكاكاو وقلبت شويه. ما تحطيش اكتر من كده، الربع مش نص، ربع، لان هي بتبقى عجينه تخينه شويه مش زي عجينه الكيكه. وهنا حطيت كوبايتين دقيق هقلبهم كويس لغايه هنا. يا جماعه دي كده مقادير البراونيز، ما تحطيش اي حاجه تاني. خلاص انا بقى هضيف نوتيلا من عندي وهضيف سبرينكلز بالشوكولاته من عندي. لو انت مش عندك عادي كده الوصفه لحد كده تمام. اي اضافات هتحطيها بعد كده هو ديت اضافات من عندك، لكن لغايه هنا كده المقادير بتاعتنا ومش هنحتاج اي حاجه تاني. اهو ادمجي بقى لحد لما كل الدقيق يدخل مع باقي المكونات وما يبقاش موجود اي لون ابيض خالص. طبعا تقدري تعمليها بمضرب سلك. بصوا لو نلاحظ هي تقيلة قريبة من العجينة اللي بتبقى سايلة. طبعا علشان خاطر ما تحطيش ورق الزبدة، حطي معلقة زبدة او معلقة زيت في قلب الصينية، يا دوبك بس كده شوية زيت او شوية زبدة، وتروحي حاطة عليهم حبة دقيق وبدري الصينية. وهنا بقى كنت عندي نوتيلا زي ما قلت لكم، وعندي سبرينكلز حطيتهم على الوش. ما عندكيش هي الوصفة زي ما قلت لكم لحد ايه قبل كده، ده كله اضافات من عندي. وبعد كده طبعا الفرن هنكون مسخنينه على درجة حرارة 180. هبدأ ان انا ادخل باقي الصينية في قلب الفرن بعد ما سخن.
هتاخد معايا حوالي ربع ساعة، من 10 دقايق لربع ساعة، مش هتاخد اكتر من كده. وخلي بالكوا احنا محطناش اي مادة رافعة، لان البراونيز ما بيتحطلهاش اي مادة رافعة. طبعا انا حبيت تسيبيها طبعا انتي لما تهدى، انا حبيت بس اوريها لكم. بصوا النوتيلا بقى داخله جواها كده ومديه طعم حلو جدا. عايزه تضيفيها، لو عندك ضيفي، مش عندك خلاص. يا رب تكون الطريقه بتاعتها سهله وتعجبكم. طعمها كان حلو جدا، يا ريت تنفذوها وتجربوها على الطريقه بتاعتي. ومع الف سلامه، وقابلكم في فيديو جديد، ويا ريت ما تنسوش تحطوا لها لايك.